باش نخدم بها كيف قلنا. من بعد اسيدي دابا حنايا قلنا الفورم راه عندنا يعني فاليد، قلنا دابا الفورم يعني دازو كيسميتو لي دوني اللي جاوني راهم هما هادوك. فدابا فين غادي نمشي نرجع للاد اللي هنايا، غنقول ديس entity ماناجر هكذا. غادي نخدمو بالانتيتي ماناجر، فانا سميتها انتيتي ماناجر ياك، انتيتي ماناجر. وغادي نخدم بواحد الميثود اللي فيها ولا واحد الفونكسيون سميتها persist. فكنظن بان هاد persist راه ديجا شفناها. persist فمازال غادي نوصلو فمعرفتش انا واش كرييت، مازال ما كريتش لوبجي من لا كلاس بوست. نقول نيو بوست هكذا. فكنظن بانني راني مريكيبيريها ياك كاينه. فمازال ملي غادي نوصلو للكونيكسيون، فغادي نوريك يعني واحد الطريقه اخرى عاوتاني باش تخدم الكونترولر ديالك بواحد الطريقه مغايره اللي فيها هاد الانتيتي وهاد الفورم وهاد الشيء كيتريكيبيراو يعني اوتوماتيكمون بلا ما تحتاج انك كل مره دير هاد. فانا غادي نوريك جوج طرق وانت شوف الطريقه اللي تخرجك. وغادي نرجع نخدم عاوتاني بنفس اللي هي الانتيتي ماناجر، وغادي نخدم بالفونكسيون اللي هي فلاش. فهادي راه ديجا شفناها يعني فاش كنا فاش زدنا في البوست فيكتشرز، فاش زدنا لي دوني في لاباز دوني راه ديجا شفناها. وغادي ندير لا ديريكسيون يعني فاش يتاجوتا غادي ندير ريتيرن نيو رودايركت هكذا، رودايركت ريسبونس هكذا، رودايركت ريسبونس رودايركت ريسبونس. هاد نيو رودايركت ريسبونس هي اللي غادي تمكنني من انني نروتورني لوتيليزاتور. فغنقول ديس روتورن لاباج اللي هي اندكس جينيريت نجينيري يعني واحد الروت اللي غادي يصيفطني. شنو سمينا هذا؟ عطيناه يعني غير سلاش، فخصنا نعطيه حتى هو شي سمية نيم سميه اندكس ولا هوم ولا اللي بغيتي، ولا راه نسميه هوم كاع هوم. غنجي لهنا وغادي نقول جينيريت هوم يعني صيفطني للهوم. فاش يتاجوتا يعني البوست صيفط لوتيليزاتور للهوم نيورو دايركت ريسبونس. فكنشوف واش راني ما غلط حتى شي كلمه باش ما عاوتاني ما نطيحش في ليرور. ومازال خصني نزيد هنا عاوتاني مازال خصني نخدم عاوتاني بواحد كيسميتو بالرو دايركت ريسبونس حيت كاع ما ريكوبيريتهاش. وعندي في الاش تي تي بي فاونديشن يعني هنايا في نفس البلاصه اللي جاييني منها الريسبونس. فغنجي لهنا عندي نعم سيدي هنا رو دايركت هكذا رو دايركت ريسبونس. فكنظن هادشي اللي كاين. ودابا غادي نشوفو نديرو التيست، غادي نعاودو ناكتواليزيو ونشوفو ناجوتيو واحد البوست ونشوفو شنو غادي واش غيتاجوتا او لا ما غاديش يتاجوتا. فعندي ايرور عاوتاني، عطاني ايرور فغلطت في شي حاجه الفوق في السميه ديال الانترفاس. فواخا كنعيا انني entity manager interface وهنايا entity manager، فكنظن بان راه هي هادي ما عدا الا كنت غلط في السميه ديالها. فعندي ولا في اليوز فعندي يوز سيمفوني نتي سلاش اور فماشي السيمفوني الله يعفو علينا دوكترين هكذا ماشي السيمفوني. غلط حيت هي كتجبد من الدوكترين ماشي منه، حيت هو داك الباكيج اللي كنا انستالينا في الاول باش يعني خدمنا بالدوكترين. فغادي نعاينو عاوتاني نشوف شنو غادي يعطينا. وعطاني الفورم ديالي. دابا شنو بقى لي ناجوتي. غادي نشوفو ناجوتيو شي ارتيكل اللي ما عندناش. غادي نقول مثلا السلام صافا سلام تو الموند صافا
vous allez bien. يعني غير باش يجي مغاير على داك لي بوست اللي عندي باش نعرفو واش تاجوتا ولا ما تاجوتاش. دابا غنكليكي على اجوتي وغادي نشوفو نعمل سيتي شنو غادي يعطينا عاوتاني. فعطاني ايرور قالك سيدي exception insert into post title time، فانا نسيت التايم. شنو قالك violation column title cannot be null، فكاين شي ايرور فشي قلت هنايا، كاين شي ايرور فشي جهة هنايا. فين هي هاد الجهة ما نعرف. cannot be null، ويلا الا cannot be null زعما ما جاب حتى شي حاجة من الفورم. هنايا add request new post، فما عرفش cannot be null يعني ما ريكوبيرا حتى شي حاجة من الفورم، ما يمكنش. function add request، هنا request، هنا post إيكالا new post، والform إيكالا this form factory create post type. نسيت post type وخصني نعطيه post هنايا. هنا فين عندي ليرور، حيت ماشي غير يعني كيسميتو غير كان اجوتي لاخر، ماشي غير كان اجوتي الفورم، وانما كنعطي الفورم وكنعطي معاها الاونتيتي باش هو كيعرف اش من اونتيتي اللي غياجوتي، باش كيشوف لي الشون اللي كاينين في الفورم بلي هما اللي كاينين في الاونتيتي. فغادي نعاودو دابا ناجوتيو. فنعاودو نشوفو دابا شنو غادي يعطينا، واش غادي تكون شي حاجة ولا ما كاين والو. قلنا السلام صافا، سلام صافا، vous allez bien، وغندير اجوتي. فعطاني عاوتاني ايرور وحدة اخرى ديال الروتر، وغادي نسيت خصني نخدم عاوتاني بواحد الانترفاس وحدة اخرى اللي نسيت انني ما ريكوبيريتهاش. فهاد الانترفاس هي روتر، هكذا روتر انترفاس ونعطيها السمية ديال روتر. فهادشي باش مزيان تخدم بداك. فمن بعد غادي نشوفوها تخدم بالكونترولر، فما كيكونش فيه هاد الاشكالات هادو. فانا غير ما بغيتش فحتى هنا بقوة هاد لي زيرور عييت، والله لا عييت. فغير ما بغيتش يعني ندوز نحولو للكونترولر، فبلاصة الابستراكت كونترولر فيه هاد السطاعات هادو. فمن بعد ملي غنوصلو لاخر غادي نخدمو بالكونترولر، فغادي يكون داكشي كلشي انتغري. فغادي نتهناو هاد السطاع. فانا غير بغيت نوريك هاد الطريقة هادي. ساعة هاد الطريقة فيها بزاف ديال كومبون، فيها بزاف ديال المشاكل. كومبوننت، روتين، فما تنساش تزيدو في الطوب، وعاد روتر انترفاس. فنجربو عاوتاني دابا على الله ما يعطينا. فراه هو البوست راه تزاد، فانا زدت واحد البوست فراه تزاد، غير هو دابا بقى المشكل غير في الروت وصافي. شوف دابا غادي نجربو دابا. شوفو سلام صافا، لام صافا، والله بيه. غنديرو اجوتي ونشوفو عاوتاني واش غيعطينا شي حاجة ولا ما غيعطينا والو. فهو دابا ردني لاباج اندكس. فهذا بوست شفتو قبيلة، وهذا اللي زدنا دابا هو سلام صافا. فإلا كليكيتي عليه غادي يديك الشو اللي هي ها هو هذا. فمن بعد غادي نشوفو التريتمون ديال داك لي زيماج، من بعد غادي نشوفوهم. فدابا لاجو راه كاين. شنو بقى المهم نشوفو. المهم نتلاقاو في الجزء القادم وصافي، حيت دابا راه ديجا يعني دوزنا 18 دقيقة. فغادي نزيدو هنايا واحد اليوريل باش تديك داك اجوتي. دابا الا جيتي رجعتي لاد
فحاول انك يعني تاجوتي شي حاجة اخرى، مثلا درنا اجوتي، فغادي تزاد دابا راه كيتزاد، بقى غير هاد البوطون هذا اجوتي، خصو يتزاد في داك لاباج اندكس تمايا باش تبقى منين كليكي عليه يدينا اجوتي. فغادي نشوفوه في الجزء القادم. فهو داني الاخر وهو تزاد هنايا، فنشوفو في الجزء القادم.